السلام عليكم أعزائي المشاهدين بحلقة جديدة وموضوع جديد وهاشتاج جديد. تانغوسكا، هذا الاسم حاولوا دائما يبقى بأذهانكم لأن راح نحتاجه بباقي الحلقة. تانغوسكا انفجار قوي، بس مو أقوى انفجار شافته البشرية. اليوم راح نحكي عن أقوى انفجارين، انفجار من صنع البشرية وانفجار من صنع الطبيعة، ومنو أقوى انفجار بيناتهم؟ ترازا بومبا أقوى انفجار هيدروجيني من صنع الإنسان. ترازا بومبا هي قنبلة سوفيتية روسية. بالستينيات من القرن الماضي رادت روسيا تجرب هاي القنبلة، لأن جت فترة من الفترات صارت موضة إنه أمريكا تجرب قنبلة والصين تجرب قنبلة واليابان تجرب قنبلة، فرادت روسيا أيضا تثبت نفسها بانفجار هذه القنبلة. ترازا بومبا قنبلة هيدروجينية كان انفجارها عنيف وشديد، وأغلب المحللين السياسيين والعسكريين شافوا أنه هاي مو مجرد تجربة وإنما هو استعراض لقوة عسكرية. قبل التجربة الروسية كانت أكو تجربة أمريكية لقنبلة نووية اسمها برافو. هاي القنبلة اللي نجحت تجربتها الأمريكية وقالوا أمريكا إحنا عندنا أقوى قنبلة بالعالم وراح نوقف الكرة الأرضية على تك رجل وبعد الكل تسكت وبس إحنا اللي نحكي. بعدها جرب الاتحاد السوفيتي اللي هي روسيا هسه قنبلة تزارا بومبا، وكان الانفجار مذهل وعظيم بمعنى الكلمة. عادت أمريكا حساباتها من جديد وعادت حسابات هذه القنبلة، وانصدمت بالحقائق العلمية والقوة التدميرية لهذه القنبلة. تزارا بومبا هذه القنبلة عادلت 50 طن من الديناميت، وعادلت 5 قنابل من تانغوسكا، وعادلت قنبلتين من قنابل أمريكا اللي هي برافو اللي أمريكا كانت فرحانة بها. وشافت أمريكا أنه قنبلة هيروشيما اللي طلقتها على اليابان أنه هي لا شيء بالنسبة لقنبلة تزارا بومبا، وحتى قنبلة هيروشيما تكون قوتها موازية لقوة قنبلة تزارا بومبا لازم يسوون 1570 قنبلة من هيروشيما. التجربة الروسية صارت بشمال روسيا بعدة جزر. بعد هذا الانفجار ولا جزيرة ظلت موجودة حرفيا، وانتهت الحياة على هذه الجزر. البيوت اللي تبعد عن قوة الانفجار 120 كيلومتر، المسافة اللي هي ما بين بغداد وما بين سامرة، هذه البيوت انقلعت من مكانها بسبب قوة عصف هذا الانفجار. وانتم تخيلوا بيوت تبعد عن مكان التجربة 120 كيلومتر وتأذت بهذا الشكل. إضافة إلى أن قوة حرارة هذا الانفجار كان 250 كيلومتر، والعالم حست بهذه الحرارة بشكل فظيع. هذا كان أكبر انفجار لقنبلة هيدروجينية من صنع الإنسان، بس مو أقوى قنبلة شافتها البشرية. بتاريخ 20/5 سنة 1883 قرية باتيفا بالهند صحت الناس على حب الله والأمور طيبة ودا يتريقون ديش عوعي الديش. المهم الديش عوعي، وبدت الناس تروح شغلها، بدت الناس تحس بهزات أرضية، وبدت الشبابيك والبيبان تروح وترجع لها الوحدة، وبمجرد لحظات اجاهم عصف ما لحقوا يحسون به حرفيا. وكان هذا انفجار بركان كاراكوتا، أقوى انفجار شافتها الطبيعة منذ الخليقة إلى هذا يومنا. هذا الانفجار حطم كل الأرقام القياسية لكل القوة التدميرية لكل الانفجارات، يعني كان أعنف انفجار من حيث القوة التدميرية وقوة الصوت وقوة الحرارة والأضرار الجانبية اللي شافتها الكرة الأرضية بهذا اليوم. شنو صار وشنو سواه هذا الانفجار؟ هذا الانفجار انسمع صوته من قرية باتيفا بالهند، والناس سمعت صوته باستراليا. تتخيلوا صوت انفجار بالهند تسمعه باستراليا. إضافة إلى القوة التدميرية اللي خلفها هذا الانفجار، بدأت الحمم البركانية تتطاير من البركان باليوم الثالث، واستمرت لشهرين تماما وما وقفت وما طفت إلى أن وصلت للمحيط الهندي. الأرض شهدت يومين من الأمطار الرمادية اللي غطى كل الكرة الأرضية حرفيا، وشهدت أقوى ليلتين من عصر جليدي مر على تاريخ الكرة الأرضية بسبب هذا الانفجار. هذا الانفجار خلف قوة عظيمة، قوته كانت 200 مليون طن من الديناميت، وعادل 4 قنابل من قنابل تزارا بومبا السوفيتية اللي غلبت كل القنابل اللي عرفتها البشرية. هذا كان أقوى انفجار شافته البشرية، وما راح يتكرر لحد هذه اللحظة، وما راح يتكرر إلى هذه اللحظة من باقي الانفجارات. المفارقة وين؟ المفارقة أنه البشر تفاخروا بتجارب لقنابل نووية وقنابل هيدروجينية كبيرة ومدمرة وشديدة الانفجار، ونسوا قوة الطبيعة، وبالتالي هي قوة الخالق، قوة رب العالمين اللي بلحظات فجر هذا البركان وخلى الأرض تعيش 3 أشهر ما مرت عليها بتاريخ خليقتها إلى هذا اليوم. وبسلامتكم.